التلاميذ والطلبة والمتدربين، وذلك من خلال مجموعة من الدعامات والمنصات الرقمية والقنوات التلفزية. فبالنسبة لقطاع التربية الوطنية تم الشروع ابتداء من يوم الاثنين 16 مارس في تنزيل عملية التعليم عن بعد من أجل استكمال المقررات الدراسية في أفضل الظروف، وذلك عبر تفعيل العمليات التالية: استعمال منصة تلميذتيس من أجل توفير موارد رقمية للمتعلمات والمتعلمين، وقد بلغ مجموع الموارد الرقمية المتوفرة حاليا 6200 مورد رقمي تغطي جميع الأسلاك الابتدائي الإعدادي الثانوي والمسالك والمستويات والمواد الدراسية، وهو إنجاز غير مسبوق لم يتم تحقيقه خلال 10 سنوات الأخيرة. ويصل معدل التتبع اليومي للتلاميذ عبر هذه المنصة 600,000 تلميذ. بث الدروس عبر القنوات التلفزية الوطنية الثقافية وقناة العيون والأمازيغية من أجل ضمان تحقيق مبدأ الإنصاف وتكافؤ الفرص، وتوفير الدروس بالنسبة للتلاميذ الذين لا يتوفرون على الحواسب أو على الربط بشبكة الإنترنت، خاصة في بعض مناطق العالم القروي، علما أن جميع التلاميذ هذا الوسط يتوفرون على الكتب المدرسية الموزعة في إطار المبادرة الملكية ل1,000,000 محفظة. وهنا أود أن أتقاسم معكم مبادرة تضامنية قامت بها المؤسسات التعليمية في العالم القروي، حيث عملت على توزيع المواد الغذائية المخزنة في الداخليات والمطاعم المدرسية على الأسر المعوزة بتنسيق مع السلطات المحلية. ويبلغ عدد الدروس التي تبث يوميا على هذه القنوات الثلاث 59 درسا، حيث وصل مجموع الدروس المصورة التي تم بثها 3441 درس منذ انطلاق هذه العملية. وفيما يتعلق بعملية التكوين عن بعد الخاصة بالأساتذة الأطر الأكاديميات الجهوية للتربية والتكوين وأطر الإدارة التربوية، والتي تتم عبر بوابة خاصة بهم تكوين، فقد ناهز عدد المستفيدين 23,290 مستفيد. ومن أجل تمكين الأساتذة من التواصل المباشر مع تلامذتهم وكذا تنظيم دورات للتعليم عن بعد عبر أقسام افتراضية تتيح إمكانية إشراك التلاميذ في العملية التعليمية التعلمية، أطلقت الوزارة العمل بالخدمة التشاركية تيمس المدمجة في منظومة مسار. وقد ناهزت نسبة تغطية مجموع الأقسام الافتراضية المحدثة بالتعليم العمومي 96%، فيما وصلت بالتعليم الخصوصي إلى 71%. وهمت هذه الخدمة أكثر من 85,000 أستاذ و300,000 تلميذ. وموازاة مع هذه الخدمة التشاركية أطلق الأساتذة عدة مبادرات فردية من أجل مواصلة التواصل المباشر مع تلامذتهم عبر استعمال مواقع التواصل الاجتماعي أو آليات أخرى. وبعد ذلك شرعت الوزارة في بث حصص جديدة مصورة لمادة التربية البدنية، وذلك بهدف الحد من مظاهر التوتر النفسي عند التلاميذ وتجديد طاقتهم الإيجابية لمواصلة التحصيل الدراسي عن بعد في ظروف مريحة. كما تم أيضا بث حصص مصورة تهم التعليم الأولي، وذلك بشراكة مع المبادرة الوطنية للتنمية البشرية والمؤسسة المغربية للنهوض بالتعليم الأولي. إلى ذلك عملت الوزارة على تكييف بعض الدروس المصورة بالنسبة للأطفال في وضعية إعاقة، خاصة الأطفال الصم، من خلال توفير لغة الإشارة. كما أدرجت
حصص في التوجيه المدرسي والمهني والجامعي ضمن شبكة البرامج التي يتم بثها. وضمان الاستمرارية البيداغوجية بالنسبة لطلبة الأقسام التحضيرية، عملت الوزارة على توفير منصة للتعليم عن بعد خاصة بهؤلاء الطلبة بالتعاون بين الوزارة وجامعة محمد السادس متعددة التخصصات التقنية، وحرصا منها على تفعيل أدوار الحياة المدرسية كذلك عن بعد، وكذا على تمكين التلميذات والتلاميذ من مواجهة الضغوط النفسية للحجر الصحي واستثمار مهاراتهم الفنية. عملت الوزارة على إدراج حصص فنية وترفيهية إلى جانب إطلاق عدة مسابقات فنية وثقافية ورياضية. ولا تفوتني هنا الإشارة إلى المبادرة التي قامت بها الوزارة بالتعاون مع الناشرين، والتي تتجلى في توزيع كراسات للمراجعة والدعم التربوي والتعلم الذاتي في مواد اللغة العربية والرياضيات واللغة الفرنسية بشكل مجاني خلال الأسبوع المقبل على 1,000,000 تلميذ يتابعون دراستهم بالسلك الابتدائي بالمناطق النائية بالوسط القروي والمناطق ذات الخصاص بجميع أنحاء بلادنا، وذلك من أجل تمكين أولئك الذين وجدوا صعوبة في متابعة الدروس عن بعد من دعم مكتسباتهم وتعلماتهم. إلى ذلك وضعت الوزارة بشراكة مع جامعة محمد السادس متعددة التخصصات التقنية وكذا مدرسة 1337 للبرمجة والابتكار ومدرسة يوجود رقما أخضر المكالمة بالمجان للإجابة عن جميع استفسارات وتساؤلات التلاميذ والأساتذة والآباء والأمهات بخصوص منصة التعليم عن بعد التي أنشأتها الوزارة، حيث تلقى المكلفون باستقبال المكالمات إلى حدود اليوم أكثر من 7500 مكالمة تمحورت مجمل الأسئلة حول كيفية الولوج إلى المنصات الرقمية، مجانية الولوج إلى المنصات الرقمية، وبرمجة الامتحانات الدراسية. وبالنسبة لقطاع التكوين المهني، وضمانا للاستمرارية البيداغوجية وإنجازا ما تبقى من المقرر التكويني، تم تشكيل لجنة تضم مختلف القطاعات المكونة يتولى تنسيقها قطاع التكوين المهني لتتبع سير التكوين عن بعد وتطويره حتى تمر هذه العملية في أحسن الظروف. فعلى مستوى مكتب التكوين المهني وإنعاش الشغل تم تنزيل العملية التالية: وضع مسطحة رقمية للأقسام الافتراضية بالإضافة إلى الوسائل الأخرى المتاحة كالبريد الإلكتروني وتطبيقات التواصل الاجتماعي. إعداد نسخ ورقية للدروس من أجل تحقيق مبدأ تكافؤ الفرص، خاصة بالنسبة للمتدربين الذين لا يتوفرون على الربط بشبكة الإنترنت. وضع رهن إشارة المتدربين أزيد من 40,000 مؤلف مرجعي رقمي يغطي مختلف الميادين، كما استفاد 280,000 متدرب من المنصة الإلكترونية الجديدة للتعليم اللغات الأجنبية. إنجاز 270,000 حصة تكوينية بما مجموعه 800,000 ساعة تكوين بمختلف المستويات. إلى ذلك بلغ عدد المتدربين المستفيدين من التكوين عبر الخدمة التشاركية تيمس 85,000 متدرب. وبالنسبة للمتدربين الأجانب المنحدرين من دول إفريقيا، فلا زال 576 متدربا يستفيدون من خدمات التعليم عن بعد والإيواء منذ الإعلان عن فترة الحجر الصحي، مع التحمل الكامل لحاجياتهم اليومية ومتابعتهم عن قرب. وعلى مستوى القطاعات المكونة العمومية الأخرى والمعاهد ذات التدبير المفوض، تم العمل على اعتماد عدة حلول رقمية بالإضافة إلى البريد الإلكتروني وعبر مواقع التواصل الاجتماعي
لفائدة 25,000 متدرب، فيما تراوحت نسبة استفادة المتدربين من التكوين عن بعد على مستوى قطاع التكوين المهني الخاص بين 50 و 90% حسب مجالات التكوين. أما بالنسبة لقطاع التعليم العالي والبحث العلمي، فقد تمكنت الجامعات المغربية بفضل المجهودات الجبارة لهيئات التدريس والفرق الإدارية والتقنية بالجامعات من توفير ترسانة مهمة من الموارد الرقمية والسمعية البصرية والعديد من الدعامات البيداغوجية لتمكين الطلبة من الاستمرار في التحصيل الأكاديمي، حيث تم إنتاج أكثر من 115,000 مورد رقمي متنوع. همت هذه الموارد الرقمية بين 80 و 100% من المضامين البيداغوجية المبرمجة، وقد تم وضعها على البوابات الإلكترونية للجامعات والمؤسسات التابعة لها. كما اعتمدت مختلف المؤسسات للتفاعل مع طلبتها على خدمات عدة منصات رقمية ومواقع إلكترونية وأنظمة معلوماتية. إلى ذلك تم الشروع في تقديم مجموعة من الدروس والمحاضرات المصورة على القناة الرياضية، وتشمل هذه الدروس مختلف الحقول المعرفية التي يتم تلقينها بمؤسسات الاستقطاب المفتوح، ولا سيما تلك الخاصة بسلك الإجازة الأساسية التي تستقطب ما يفوق 90% من العدد الإجمالي للطلبة. وقد مكنت هذه التغطية التلفزية من بث 13 درس بمعدل 8 ساعات في اليوم، ليصل مجموع الدروس التي تم بثها إلى حدود اليوم حوالي 372 درسا، شملت 6 مسالك في الحقول العلمية والتقنية، 3 مسالك في حقل العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية، و14 مسلك في الآداب والعلوم الإنسانية. إضافة إلى ذلك بادرت الجامعات إلى بث الدروس في العلوم الإنسانية من خلال مختلف الإذاعات الجهوية، كما قامت بتسجيل 23 ندوة ومائدة مستديرة حول جائحة كورونا ومقاربتها من مختلف الزوايا تم بثها عبر القناة الرياضية. وبالنسبة لمؤسسات الاستقطاب المحدود، استفاد الطلبة من 100% من المضامين المسطرة في البرامج التكوينية. إلى ذلك عملت الوزارة على بث برنامج تلفزي Word on Street لتعلم اللغة الإنجليزية وثقافتها، وذلك في إطار الشراكة مع المجلس الثقافي البريطاني، وكذا فتح موارد المكتبة الرقمية الدولية إيبيسكو بشكل مجاني في وجه الطلبة والأساتذة والباحثين، إضافة إلى مجموعة من المنصات والمكتبات الدولية العالمية كالمناهل وكيرن ودالوز. السيدات والسادة النواب المحترمون، إن النتائج التي أسفر عنها تنزيل خطة الوزارة لضمان استمرارية البيداغوجية على مستوى القطاع الثلاث، والتي هي للإشارة تجربة غير مسبوقة ببلادنا، تظل جد إيجابية وتشكل خطوة مهمة في مسار تطوير منظومتنا التربوية والارتقاء بها. وقد تمكنا من أجراء هذه الخطة استنادا إلى الرصيد الهام من الخبرة والتجربة الذي راكمته الوزارة في مجال إدماج تكنولوجيات الإعلام والاتصال في مختلف مستويات منظومة التربية والتكوين. المجهودات الجسام التي بذلها مختلف الفاعلين التربويين على المستويات المركزية والجهوية والإقليمية من أجل تنزيل عملية التعليم عن بعد في وقت قياسي مباشرة بعد تعليق الدراسة الحضورية، وروح المواطنة
وللانخراط الفعال لعدة شركاء مؤسساتيين والمنتخبين وجمعية المجتمع المدني والقطاع الخاص والأسر، وذلك من خلال مساهمتهم القيمة في هذه العملية. إن هذه التجربة الفريدة من نوعها تستوجب عملية تقييمية علمية موضوعية من أجل الوقوف على مواطن قوتها وضعفها، وذلك في أفق الارتقاء بالتعليم عن بعد ومأسسته باعتباره مكملا للتعليم الحضوري، كما أنها يمكن أن تكون محط ملاحظات أو انتقادات، لكن ينبغي علينا جميعا أن نعي تمام الوعي أن اللجوء إلى التعليم عن بعد كان هو الحل الوحيد والأمثل لضمان الاستمرارية البيداغوجية في ظل تعليق الدراسة الحضورية، وكذا في ظل تدابير الحجر الصحي التي اتخذتها بلادنا. ولهذه الغاية تقوم المفتشية العامة للشؤون التربوية للوزارة حاليا بإجراء دراسة تقييمية لهذه العملية، وذلك بإشراك هيئة تفتيش اعتبارا لدورها المحوري في المنظومة التربوية، علما أن الوزارة أطلقت الأسبوع المنصرم استطلاعات رأي موسعة عبر منصة التعليم عن بعد، وكذا عبر موقعها الرسمي تهم التلاميذ والطلبة والأساتذة والأسر، حيث من المنتظر أن تمكن نتائج هذه الاستطلاعات من معرفة كيفية تعامل المتعلمين والمتعلمات وأولياء أمورهم وأساتذتهم مع هذا المستجد الذي تم خلاله تعويض التمدرس الحضوري بصفة مؤقتة. وستعمل الوزارة على التفاعل الإيجابي مع كل الملاحظات والاقتراحات المقدمة بهذا الخصوص، بما فيها طبعا تلك التي سنتوصل بها من مجلسكم الموقر. السيدات والسادة النواب المحترمون، أما فيما يخص الشق المتعلق باستكمال الموسم الدراسي الحالي وتنظيم الامتحانات، فقد عملت الوزارة في إطار مقاربة استباقية وتشاركية على إطلاق مشاورات موسعة مع كافة الجهات المعنية من أساتذة ومفتشين ومدراء المؤسسات التعليمية ورؤساء الجامعات وعمداء المؤسسات الجامعية ومدراء الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين والمديرين الإقليميين والمؤسسات والقطاعات المكونة ومؤسسات القطاع الخاص، وكذا جمعية أمهات وآباء وأولياء التلاميذ والشركاء الاجتماعيين. وقد انصبت مجمل الاقتراحات في نفس التصور التي أعدته الوزارة، والذي يرتكز على عدة محددات تتمثل في الحفاظ على سلامة وصحة المتعلمات والمتعلمين والأطر التربوية والإدارية، وكذا تطور الوضعية الوبائية ببلادنا. نسبة إنجاز المقررات الدراسية والبرامج التكوينية حضوريا بلغت 70 إلى 75% قبل تعليق الدراسة. كون التعليم عن بعد لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يعوض التعليم الحضوري، أخذ بعين الاعتبار مبدأ الإنصاف وتكافؤ الفرص بين جميع المتعلمات والمتعلمين، وكذا مراعاة تفاوتات الحاصلة بين الأسر في مجال تأطير ومواكبة بناتهم وأبنائهم، وتوفير الظروف المواتية لمتابعة دراستهم بانتظام، بالإضافة إلى ضرورة الحفاظ على قيمة ومصداقية الشواهد الوطنية. واعتبار لكل هذه المحددات، فقد اتخذت الوزارة القرارات التالية:
على مستوى القطاعات الثلاث عدم استئناف الدراسة الحضورية بالنسبة لجميع التلاميذ والمتدربين والطلبة إلى غاية شهر شتنبر المقبل بكافة المؤسسات العمومية والخصوصية والبعثات الأجنبية. مواصلة تفعيل استمرارية البيداغوجية عبر عملية التعليم عن بعد إلى نهاية الموسم الدراسي الحالي لفائدة التلاميذ والطلبة والمتدربين من أجل استكمال المقررات الدراسية والبرامج التكوينية وتوفير الدعم التربوي اللازم من أجل التحضير الجيد للامتحانات، وذلك من خلال مختلف المنصات الرقمية والقنوات التلفزية والكراسات التي سيتم توزيعها على تلاميذ السلك الابتدائي بالمناطق النائية بالوسط القروي. وهنا ينبغي التأكيد مرة أخرى على أن الموسم الدراسي الحالي لم ينتهي بعد، كما أن المحطات المقبلة ستكون محددة للمسار الدراسي للتلاميذ والطلبة والمتدربين، حيث ستمكنهم من متابعة دراستهم في أحسن الظروف وتقوي فرص نجاحهم مستقبلا. وبالنسبة لقطاع التربية الوطنية سيتم الاقتصار فقط على تنظيم امتحان البكالوريا حضوريا، وذلك وفق الجدولة التالية: الدورة العادية للامتحان الوطني الموحد لنيل شهادة البكالوريا دورة 2020 وفق قطبين، يومي 3 و4 يوليوز، قطب الآداب والعلوم الإنسانية والتعليم الأصيل، ومن 6 إلى 8 يوليوز القطب العلمي والتقني، وكذا البكالوريا المهنية. وسوف تقتصر مواضيع هذا الامتحان حصريا على الدروس التي تم إنجازها حضوريا قبل تعليق الدراسة، وذلك ضمانا لمبدأ تكافؤ الفرص. وفي هذا الصدد سيتم إصدار إطار مرجعي يحدد الدروس التي سيمتحن فيها المترشحون. كما سيعلن عن نتائج هذه الدورة في 15 يوليوز، فيما ستنظم الدورة الاستدراكية من 22 إلى 24 يوليوز بالنسبة لجميع الشعب والمسالك، وسيتم الإعلان عن النتائج النهائية في أجل أقصاه 29 يوليوز 2020. إلى ذلك سينظم الامتحان الجهوي الموحد للسنة الأولى بكالوريا يومي 4 و5 شتنبر 2020، والذي ستشمل مواضعه كذلك الدروس الحضورية إلى حدود تاريخ تعليق الدراسة. أما فيما يتعلق بباقي المستويات الدراسية فسيتم اعتماد نقط فروض المراقبة المستمرة المنجزة إلى غاية 14 مارس المنصرم، وكذا نقط الامتحانات المحلية بالنسبة للسنة السادسة ابتدائي والسنة الثالثة إعدادي لاتخاذ قرارات آخر السنة الدراسية. وهنا لا بد من التأكيد على السلطة البيداغوجية الممنوحة إلى مجالس الأقسام في اتخاذ القرارات التربوية اللازمة مع تغليب مصلحة التلاميذ. أما بخصوص المترشحين الأحرار فستنظم الامتحانات الخاصة بهم وفق البرمجة التالية: الامتحان الجهوي للسنة الأولى بكالوريا يومي فاتح وثاني يوليوز، على أن تنظم الدورة الاستدراكية لهذا الامتحان يومي 20 و 21 يوليوز. الامتحان الوطني الموحد للسنة الثانية بكالوريا ستنظم الدورتين العادية والاستدراكية وفق نفس البرمجة المقررة بالنسبة للمترشحين المتمدرسين. الامتحان الجهوي للسنة الثالثة إعدادي والامتحان الإقليمي للسنة السادسة ابتدائي بالنسبة للمترشحين الأحرار فسيتم تنظيمهما يومي 25 و 26 شتنبر.
وبخصوص امتحان التخرج بالنسبة لشهادة التقني العالي BTS فسينظم من 13 إلى 16 يوليوز، في حين ستجرى المباراة الوطنية لولوج مدارس التجارة والتسيير كنايم أيام 11 13 14 يوليوز، والمباراة الوطنية المشتركة CNC الخاصة بولوج مدارس المهندسين من 16 إلى 18 يوليوز، مع الاقتصار فقط على الشق الكتابي. واستعدادا للموسم الدراسي المقبل فسيتم تنظيم امتحان التخرج بالنسبة لكل من مركز التكوين مفتشي التعليم ومركز التوجيه والتخطيط التربوي بالنسبة للموجهين وأطر التخطيط، والمراكز الجهوية لأساتذة الأطر الأكاديميات وأطر الإدارة التربوية والأساتذة المبرزون، ابتداء من 20 يوليوز، على أن تتم عملية التعيينات خلال شهر غشت 2020. إلى ذلك ستعرف عملية التوجيه المدرسي والمهني والجامعي ابتداء من اليوم إطلاق منصة خاصة تمكن من تدبير جميع مراحل هذه العملية عن بعد انطلاقا من التعبير عن الرغبة. أما بالنسبة لقطاع التعليم العالي والبحث العلمي ففي إطار استقلالية البيداغوجية للجامعات قررت الوزارة باقتراح من ندوة رؤساء الجامعات وبتشاور مع النقابات القطاعية اعتماد المرونة من قبل المؤسسات ذات الاستقطاب المحدود، وكذا بالنسبة لبعض المسالك الانتقائية كالإجازة المهنية والماستر في تنظيم الامتحانات ابتداء من منتصف شهر يوليوز، مع نهج صيغ متعددة للتقييم، وذلك نظرا لمحدودية أعداد الطلبة المعنيين. كما يمكن لهذه المؤسسات إرجاء امتحانات بعض المسالك والمستويات إلى شهر شتنبر المقبل. أما بالنسبة لمؤسسات الاستقطاب المفتوح فسيتم تنظيم الامتحانات الخاصة بها في شهر شتنبر المقبل، وذلك اعتبارا للأعداد المرتفعة للطلبة ولصعوبة تدبير تنقلهم واستفادتهم من الخدمات الاجتماعية الإيواء والإطعام في ظل ظروف حالة الطوارئ الصحية. كما ستمنح للطلبة إمكانية مناقشة بحوث نهاية الدراسة والأطروحات عن بعد، علاوة على الترخيص للطلبة الباحثين بالالتحاق بالمختبرات بعد رفع الحجر الصحي، ومع الحرص على احترام التدابير الوقائية والصحية اللازمة من أجل القيام بالتجارب العلمية اللازمة لمواصلة أو استكمال بحوثهم. واعتبارا للتواريخ الجديدة للامتحان الوطني الموحد للباكالوريا فقد تم إرجاء تنظيم جميع مباريات ولوج مؤسسات التعليم العالي إلى ما بعد الإعلان عن نتائج نهائية لامتحان الباكالوريا. وبخصوص الطلبة المغاربة الذين يتابعون دراستهم في الخارج في إطار التعاون الدولي الثنائي بين المملكة المغربية وبعض الدول، والذين التحقوا ببلدهم خلال العطلة الدراسية ولم يتمكنوا من العودة إلى الدول التي يتابعون دراستهم بها نظرا للإجراءات الحجر الصحي، فقد عملت الوزارة على التنسيق مع وزارة الخارجية وسفارات الدول المعنية من أجل تنظيم الامتحانات النهائية لفائدتهم بالمغرب، مع اعتماد المماثلة بالنسبة للطلبة الأجانب الذين يتابعون دراستهم بالمغرب. أما بخصوص قطاع التكوين المهني فسيتم تنزيل الإجراءات التالية: إجراء امتحانات تخرج في شهر شتنبر المقبل بالنسبة لأسلاك التقني والتقني المتخصص والتأهيل، وكما جرت العادة بالنسبة لسلكي التخصص والتأهيل سيتم تنظيم امتحان نهائي الخاص بهم في شهر نوفمبر المقبل، وذلك بعد إجراء التداريب الميدانية. الاقتصار بالنسبة للانتقال من السنة الأولى إلى السنة الثانية بالنسبة لجميع التخصصات على احتساب حصريا نقط فروض المراقبة المستمرة، وإعلان نتائج أواخر شهر يوليوز المقبل. كما تقرر إرجاء جميع مباريات ولوج المترشحين الجدد إلى مؤسسات التكوين المهني بالنسبة لمستويي التقني والتأهيل
إلى غاية شهر شتنبر المقبل. وللإشارة فإن امتحانات التخرج ستشمل فقط المصوغات المنجزة خلال الفترة الحضورية. وحفاظا على صحة جميع المترشحات والمترشحين والأطر التربوية والإدارية والأطر المشرفة على تنظيم مختلف الامتحانات، وبالتالي صحة كافة المواطنات والمواطنين، ستعمل الوزارة على اتخاذ الإجراءات الوقائية الضرورية التالية: تعقيم جميع مرافق مراكز الامتحانات عدة مرات في اليوم، توفير الكمامات ووسائل تعقيم وأجهزة قياس الحرارة، العمل على احترام التباعد الاجتماعي، استعمال بعض المنشآت الرياضية، التخفيف من عدد المترشحين داخل المراكز وداخل القاعات، حيث لن يتعدى عدد المترشحين بكل قاعة 10 أشخاص بالنسبة لامتحانات البكالوريا. إلى جانب ذلك ستسهر الوزارة على تفعيل الإجراءات التنظيمية اللازمة من إعداد للمواضع وتدبير لمختلف عملية الامتحان وتكييف الامتحانات بالنسبة للمترشحين في وضعية إعاقة، وتدبير إيواء وإطعام الطلبة والمتدربين المستفيدين من الخدمات الاجتماعية. ومن أجل الإعداد الجيد للدخول المدرسي بالرسم الموسم الدراسي المقبل، ستنطلق التحضيرات لهذا الموسم ابتداء من منتصف شهر يونيو، على أن يتم انطلاق هذا الدخول المدرسي في 2 شتنبر بالنسبة لقطاع التربية الوطنية، مع تخصيص شهر شتنبر المقبل للاستدراك والدعم التربوي، وذلك من أجل تقوية مكتسبات المتعلمات والمتعلمين وتمكينهم من مواصلة دراستهم في الموسم المقبل في أحسن الظروف. بالنسبة لقطاع التكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي، سيتم الدخول الدراسي خلال شهر أكتوبر المقبل، علما أن الامتحانات ستنظم خلال شهر شتنبر المقبل. وختاما أجدد التأكيد على أن الموسم الدراسي الحالي لا زال ساري المفعول، حيث أن عملية التعليم عن بعد لا زالت مستمرة، وذلك لتمكين التلاميذ والطلبة والمتدربين من اكتساب المعارف والكفايات التي ستمكنهم من متابعة دراستهم في السنة المقبلة بشكل عادي ووفق التدرج البيداغوجي اللازم، وكذا لتجنيبهم التعثرات الدراسية التي يمكن أن تصادفهم مستقبلا. وفي هذا الصدد ألتمس من الجميع التلاميذ والطلبة والمتدربين وكافة الأطر الإدارية والبيداغوجية والأسر وجميع الفعاليات المجتمع المزيد من التعبئة من أجل إنجاح جميع هذه المحطات، وذلك خدمة للمصلحة الفضلى لأبنائنا وبناتنا، كما أدعوهم إلى مواصلة الانخراط في هذه الملحمة الوطنية النبيلة التي تعرفها بلادنا، وذلك حتى نتمكن من تجاوز هذه الأزمة العابرة ونرفع تحديات النهوض بالأوضاع الاجتماعية والاقتصادية لبلادنا، ونواصل مسارنا التنموي تحت القيادة الحكيمة لصاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله وأيده. شكرا لإنصاتكم. إذا شكرا السيد الوزير. نمر الآن للمناقشة، وربحا للوقت ونظرا لما يتطلبه التداول على المنصة من وقت للتعقيم، التمس من السادة النواب